لان زامبيا ما راضينش بالخطا وفي نفس الوقت نتمنى تسجل الهدف الثاني باش كنتمناو كما كتشوفوا نايضه بين اللاعبين المنتخب المغربي زامبيا. زامبيا غير راضين بالنتيجه، اذا المغرب فاز عليهم 2-1 وقت ضائع. اذا فريق فاز كيكون هذا المشكل. اذا حنا دائما الاحداث كنصوروهم، ربما شي حدث بحال هكا لاعبين كيكون فريق دائما الى انهاز كيكون هذه المشاكل. نتمنى ان شاء الله التوفيق للمنتخب المغربي والفوز ان شاء الله ويحصل على 3 النقاط نولوا في الصداره. إصابة اللاعب كان المباراة كانت رائعة جدا، أجواء جميلة، احترام الأدراك. كان سقوط اللاعب زامبيا. نتمنى التشجيع ديالكم ونتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وساعدونا باش نوصلوا القناه 400 وهذا الشيء اللي كاين. استمتعنا، تفرجنا، اذا هذا الشيء اللي كاين.